عطوني المايك. هاي رجال قلالو، كل واحد لاهي في حاله. Hey حافيان وهران ستوديو 41 90 record هذا ويستن. اليوم معايا في المايك غالي ديناميك. كحيل نعرفك كي داير، كحيل نرخص في وجهك باين. انت يا كاع شكون، انت يا لا تفون، نرفض الميكروفون ونعطيك الراب تبون. c'est vrai في هاد الوقت تنجم تقول ما بقاوش نساء، mais مادام ما كانش نساء c'est-à-dire كاينه السبة، والسبة تاع النقص الرخص البخس كاع جاية من رجال. وراهم هاد رجال لا لا ما كان مكان، رجال ماتوا في الجبال. هاي راحوا مع الثورة ما تاع دروك خبت لبت جاينا للعين العورة. قص الله gangsta هو يشبع كف مع الدورة، خمسة في وجه مزورة كمرته بالصفعة منورة. طبعا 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 رجال تقعدوا وجيت تحقر لي في الشوابين تقريسي نساب اللي سبعة. اختك تشري لك السلعة البيرة والزطلة، هي مشبعاتك بالفضلة وانت تعاونها بالغفلة. تضرب عليها منح وما تبغي تروح وتريح، رجال يرفدوها لك من عند فمك في كباريات بيها بالريحة. ريح نعرفك I know you so fuck you، كاين بزاف من الناس كيفك الروس تيرام يعيو. كحيل نعرفك كي داير، كحيل نرخص في وجهك باين. انت يا كاع شكون، انت يا لا تفون، نرفض الميكروفون ونعطيك الراب تبون. نلعب وجهك كيفك اللي جوجهم مازال صحيح، mais ما تخممش في l'affaire صاحبي غادي تكذب بالريح. نلعب وجهك كيفك اللي جاهم مازال صحيح، mais ما تخممش في l'affaire صاحبي غادي تكذب بالريح. رجال اخر زمان كي ولاو هدم رطب باقي سلارقي، الارض بلعتهم فناو بقاو غير صحاب لا تشيتشي سواقي. تاع بومبا طراطك خبطه drogué دراقي، راس مبلوكي فيه حمار مجمع داير بانكي يكمي في باكي باكي باكي. قولي وراها من الرجال اللي ما عندهم كلمة، هذا راغب لي مليار وما با ماشي منافيقي. خدمة همه زدمه تباه غير يطراسي في les schémas، هو مقلة ما عندهاش بحر تله في كارو ريما. سينما مازال يطلب في الدورو على الميمه، خاصني بيما خاصني قهوة راه خاصني تحميمه. كي طلاب كي جايح نعقل نتاولني قيمة، جي طايحة باش يخدم ال privé وباش يرفد السيما. هادي حاله شمن حاله، هذا انسان ولا مزبالة، كان نهار هو مبنك في ال quartier كالورده المدباله. ما تقوليش بلي مازال كاين رجال، لا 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 لا، رجال راحوا مع العربي بن مهيدي وقعدوا كالوالا. كحيل نعرفك كي داير، كحيل نرخص في وجهك باين. انت يا كاع شكون، انت يا لا تفون، نرفض الميكروفون ونعطيك الراب تبون. نلعب وجهك كيفك اللي جوجهم مازال صحيح، mais ما تخممش في l'affaire صاحبي غادي تكذب بالريح. نلعب وجهك كيفك اللي جاهم مازال صحيح، mais ما تخممش في l'affaire صاحبي غادي تكذب بالريح. كون جدودنا تاع بكري ربي يحييهم غير دقيقة في العمر، شوفوا شارع صاري تمتم عاودوا يولوا القبر. خلاو الراجل ضرب جلابه امامه في حاله ينقش، تلقاوه سابغ شعره تاقب ودنا وخابط نيقش، مشي مخبلاك القريوش الله يبارك عرضو طول. ما عندك ما تقول سروال هاود وزلي بخارج من الرول. c'est pas la peine تهدر sinon عقلك يتكوده، كي تقول له يقول لك انت انسان قديم هذا ديال la mode. سمحونا يا جدوده ونرجعوا لوقت كنا الرول، راجل تال معارض كي يطلق زقوات حسبه غول. واليوم ولا كيشوف مرته على سرواله يبول، في الدخلة تاع الباب تموت لها دراع وكراع كالمشلول مدلول، يضرب بالجفافه في la dalle de sol. C'est pour ça ودني هدبالو هودو تاع les épaules. لول ها هي العقون عايش مغبون، خرج من la zone sinon تيريك البالون. كحيل نعرفك كي داير، كحيل نرخص في وجهك باين. انت يا كاع شكون، انت يا لا تفون، نرفض الميكروفون ونعطيك الراب تبون. نلعب وجهك كيفك اللي جوجهم مازال صحيح، mais ما تخممش في l'affaire صاحبي غادي تكذب بالريح. نلعب وجهك كيفك اللي جاهم مازال صحيح، mais ما تخممش في l'affaire صاحبي غادي تكذب بالريح. نلعب وجهك كيفك اللي جوجهم مازال صحيح، mais ما تخممش في l'affaire صاحبي غادي تكذب بالريح. نلعب وجهك كيفك اللي جاهم مازال صحيح، mais ما تخممش في l'affaire صاحبي غادي تكذب بالريح. نلعب وجهك، نلعب وجهك، نلعب وجهك، نلعب وجهك.